درة أخذت من النهضة عطاء ومن التراث أصالة ومن البحر سحرا وجمالا. وعلى ساحل سهل الباطنة الخصيب تقع ولاية صحم بمدنها وقراها 24 إلى الجنوب من صحار، وعلى مسافة 200 كيلومتر إلى الشمال الغربي من مسقط. ناظرها يرى فيها مروجا خضراء منسابة ودثارا نباتيا كثيفا تتفرق بين ثناياه أشجار السمر التي نمت نتيجة الأمطار المنهمرة. يتلمس زائرها إلى جانب خضرتها اليانعة ملامح أصيلة، فاقتناء بعض أهالي صحم للإبل معناه الحرص على التمسك بتقاليد العروبة والأجداد. وتجد الإبل ضالتها في المراعي المتسعة فترتع على الكلأ والعشب الأخضر، ويستفيد بعض السكان من خيراتها الوافرة.